لازم نشبك هذه الشجرة ونحضنها حتى بلكت توفينا هذا الحب. الشجرة هي اقدم كائن موجود على سطح الارض. يعني انا هسه شبكتها وحضنتها، يعني ماكو مشكله؟ لا بالعكس، الشجرة تعطيك طاقة اذا تشبكها. ما شاء الله. بعدنا في حملة زينب لزراعة شجرة الألبيزيا. امير، امير، شوف هذه الجمعه هذه سوينا اشياء، مشت عليك؟ لا لا، شفت شلون مشت علي؟ اجت النبتات، وصلنا للمرحلة النهائية، وبهذه المرحلة راح نزرع 400 نبتة، وهذه أول نبتة راح نزرعها. أما الخطوات العملية للزراعة فشوفوها هنا. تخلي ايدك حتى متطشر، تقلبها، تنزلها. بسم الله. بسم الله، بس اهم شيء من تدفن تدوس الشتله زين، جذورها ما تبين خلاص، لان مجرد ما اكسجين يدخل للجذر انتهت الشتله. زرعنا وكملنا وعشنا يوم جمعة حلو مع حملة زينب. سنزرع في كل خطوة زينبة تظلل على رؤوسنا ما دمنا في الطريق لرأس أخيها.